Oui, alors نستمروا بقينا في l'exemple 7. اذا اللي اوبليغاتوار نشوف لي فيديو اللي فاتوا تكتب لي زيكزارسيس وتكتب لي سوليسيون ديالهم وتعاودهم حيت لي باز هما. اذا حنا في لابارتي 3 ديال هاد ليكزارسيس. اذا اكزومبل 7. اذا 7 شنو عندي racine 3 tangente au carré. Oui, plus racine 3 moins 1 tangent de x moins 1 égale 0. هنا كتبان بحال شي معادله من الدرجه الثانيه، ولكن خاصني شكون اللي كيلعب الدور ديال اكس. حنا نحطو هنا اون بوز غران اكس. حتى انا غران اكس نحط هي طونجون دو اكس. المعادله شنو غادي تولي؟ هاد المعادله غتولي راسين 3 بلاص طونجون دو اكس. طونجون دو اكس حطيتها هي غران اكس. شنو بقات عندي؟ غران اكس au carré plus racine 3 moins 1 grand x. حيت بلاصه طونجون دو اكس حطيتها هي شكون طونجون دو اكس حطيتها هي غران اكس moins 1 ايكال 0. حصلت على معادله من الدرجه الثانيه اللي كنعرفوا نحلوها بدلتا ا و بي و سي. شحال هو ا هنا؟ ا هو راسين 3. بي هو شحال؟ هو راسين 3 موان 1. شحال هو السي؟ السي هو ناقص 1. خاصك تعرف تخرج ا و بي و سي من المعادله من الدرجه الثانيه. ا هو راسين 3 هو اللي مضروب في اكس وسيتان. بي هو اللي مضروب في اكس، اذا هو راسين 3 موان 1. سي هو موان 1. اذا فوالا نحطو بحال هكا. ا هي راسين 3، بي هي راسين 3 موان 1، سي هي موان 1. إذا نحسب دلتا المميز هي بي أس 2 ناقص 4 أس. ديما المميز معادلة من الدرجة الثانية ديما تابعنا في التمارين. إذا بي أس 2 ناقص 4 أس. بي هي راسين 3 موان 1 أس 2 ناقص 4 في أ هي راسين 3 سي اللي هي ناقص 1 إيكال. هذه متطابقة هامة. راسين 3 أس 2 ناقص 2 في راسين 3 في 1 زائد 1 أس 2. متطابقة هامة. أ أس 2 ناقص 2 أ بي زائد بي أس 2. ناقص في ناقص هي زائد 4 راسين 3. إذا زائد 4 راسين 3. سيبو إذا هادشي اللي كاين. فوالا زائد 4 راسين 3 إيكال. راسين 3 أس 2 هي 3. موان 2 راسين 3 في 1 هي موان 2 راسين 3. بلس 1 بلس 4 racine 3. Voilà. 3 plus 1 c'est 4. Oui. Moins 2 racine 3 plus 4 racine 3 c'est plus 2 racine 3. Plus 2 racine 3. الصعوبة اللي غادي نلقاو هو أن دلتا بوزيتيف. وي دلتا بوزيتيف. إذا شحال عندي من حل نتكونسونطرو هنا ما عندنا ما نديرو. دلتا اللي خدمتها بهذه الطريقه ديال بي أس 2 ناقص 4 اس وعوضت ودرت وسامبليفيت ودرت هادشي. شنو خرج لي واحد العدد اللي هو 4 زائد 2 راسين 3. الوغ بوزيتيف. مي غادي ندير اكس 1 اكس 2 غران اكس حيت غران اكس هو المجهول. غران اكس 1 و غران اكس 2 مي غادي نحلوهم غتكون فيها راسين دلتا. ما كرهناش هذا دلتا مكتوب على شكل أس 2 باش في الحلول مي غادي ندخل الغاسين على دلتا الغاسين مع أس 2 يمشي. هذا هو الفكره. هذا 4 زائد 2 راسين 3 نكتبوها على شكل أس 2. اذا شكون هي اللي غادي تكون أس 2؟ اذا اول شيء شنو نقدروا نديروا؟ كاينه طريقه كنت قلتها ديجا بحال هكا. اذا نشوف نحاولوا نكتبوا على شكل أس 2. سوا تبان لك نيشان انا باينه لي نيشان، سوا نديروا واحد الطريقه. اذا هذا 4 زائد 2 راسين 3 نعطيكم لا ميثود ستوندار اللي توجور كتنفعنا. اذا 4 زائد 2 راسين 3 ونردوا على شكل أس 2. اذا ها هي. اذا 4 زائد 2 راسين 3 نحاول نكتبوا على شكل أس 2. نحاول نكتبوا على شكل ا زائد بي الكل أس 2. يعني معنيتها 4 زائد 2 راسين 3 نكتبوها على شكل. علاش انا درت ا زائد بي؟ حيت كاينه زائد هنا. زائد شحال درت ا زائد بي؟ ما درتش ا ناقص بي. ا زائد بي أس 2 حنا بغينا نكتبوها 4 زائد 2 راسين 3 نكتبوها على شكل شي حاجه ا زائد بي الكل أس 2. نقلبوا على ا ونقلبوا على بي.
إذا هذه هي أ أس 2 زائد بي أس 2 زائد جوج أ بي. نحطوا لو سيستم 4 هي أ أس 2 زائد بي أس 2 و 2 راسين 3 نحطوها هي 2 أ بي. دو لو سيستم حطيت أ أس 2 زائد بي أس 2 حطينا هي 4 و 2 أ بي حطينا هي 2 راسين 3. إذا اختزل هاد 2 مع 2 إذا تبقى لي 4 كتساوي أ أس 2 زائد بي أس 2 و 2 راسين 3 اختزل 2 مع 2 تبقى لي راسين 3 إيكال أ بي. وصلت لهاد لو سيستم. شكون هو أ وشكون هو بي بحيث أ في بي تعطيني راسين 3 ولا درت أ أس 2 زائد بي أس 2 تعطيني 4. خاصك تقلب شكون هو أ وشكون هو بي اللي كيحقق هادوك بجوج هاد لي دو لين. انا كنظن تاخذ ا هو راسين 3 وتاخذ بي هو واحد. يلا دير ا فوا بي ا ضربها في بي راسين 3 في واحد هي راسين 3 سا مارش. اذا مزيان نديرو ا أس 2 زائد بي أس 2 ا أس 2 يعني راسين 3 أس 2 هي 3 و بي أس 2 هي 1 أس 2 اذا هي 1 3 زائد 1 هي 4 اذا هي 4. اذا فريمون ا و بي هما هادو. اذا شنو ولات عندي دلتا؟ الوغ دلتا شحال كتساوي؟ وليت كنعرف دلتا شحال هي. دلتا كانت هي 4 زائد 2 راسين 3 و 4 زائد 2 راسين 3 راه هي ا زائد بي أس 2. شكون هو ا؟ هو راسين 3. شكون هو بي؟ هو 1 الكل أس 2. واش تمكنا كتبنا دلتا على شكل أس 2؟ مزيانه كتبنا على شكل أس 2. دابا ملي غادي نمشي نلقى لي سوليسيون دلتا كبر من 0 ها هي دلتا كبر من 0. لي سوليسيون اون ا دو سوليسيون. x1 سميت بوتيت x كرونت x كرونت x حيت المعادله دارت كرونت x. اذا كرونت x1 هي ناقص b زائد راسين دلتا مقسوم على جوج ا. إذا ناقص بي بي واش شحال بي؟ بي هي راسين 3 ناقص 1 إذا ناقص بين قوسين راسين 3 موان 1. بي هو راسين 3 ناقص 1 راسين 3 ناقص 1 نديرها بين قوسين ندير ناقص حيت غندير ناقص بي زائد راسين دلتا. دلتا هو شكون؟ دلتا هو راسين 3 بلس 1 أس 2 مقسوم على 2 ا 2 فوا ا شحال هو ا؟ ا هو راسين 3 إيكال ندخل هنا الناقص اذا تولي عندي ناقص راسين 3 بلس 1 ناقص ولا زائد هنا الراسين مع أس 2 كتمشي كتبقى لي راسين 3 بلس 1 سور 2 راسين 3 ناقص راسين 3 زائد راسين 3 مشات 1 زائد 1 هي 2 اذا 2 على راسين 2 على 2 راسين 3 نختزل 2 مع 2 تبقى لي 1 على راسين 3 نضرب في المرافق راسين 3 سي راسين 3 على 3. إذا شكون هو الحل الأولاني x1 x1 خرجت لنا راسين 3 سور 3 سا مارش. شنو مازال؟ مازالنا x2 جوج الحلول x1 و x2. إذا نمسح شي شويه نمسحو في هاد البلاصه هادي نمسحو هنا اوكي. الوغ نمسح نديرو بوز ونكتبو شي شويه باش تبقى لنا ليسباس فين نمسحو. x2 cette fois x2 قاعده هي ناقص b ناقص راسين دلتا على جوج ا. اذا ناقص b ناقص شكون هو b؟ b هو راسين 3 ناقص 1 ناقص راسين دلتا. دلتا هي شحال؟ هي راسين 3 بلس 1 au carré sur 2a 2 fois a 2 fois a هو شحال؟ هو راسين 3 ايكال ندخل هنا الناقص اذا ناقص راسين 3 بلس 1 ناقص الراسين مع أس 2 تمشي تبقى لنا راسين 3 بلس 1 ولكن راه كاين ناقص ندير ناقص بين قوسين ناقص بين قوسين راسين 3 بلس 1 سور 2 راسين 3. اذا تولي عندي ناقص راسين 3 بلس 1 زائد ناقص راسين 3 موان 1 سور 2 راسين 3.
1 مع موان 1 مشات ناقص راسين 3 ناقص راسين 3 هي ناقص 2 فوا راسين 3 sur 2 racines 3. Il donne 2 racines 3 sur 2 racines 3 c'est 1 avec le moins c'est moins 1. إذا هادو هما الحلول اللي لقيت grand x1 كتساوي racine 3 sur 3 و grand x2 لقيت كتساوي moins 1. إذا نمسحو هنا. إذا شنو هما الحلول دابا اللي لقيت؟ لقيت بأن grand x هاد grand x عندها جوج القيم ممكن تاخذهم. شكون هما؟ soit racine 3 sur 3 الحل الاولاني x1 ديالها الحل soit quoi soit moins 1 طريقه اخرى شكون هي grand x grand x هي طونجون باش نرجعوا لبيتيت x ديالنا grand x راه هي طونجون دو x دابا grand x شنو هما القيم اللي خدينا شنو القيم اللي لقينا racine 3 sur 3 ولا moins 1 c'est-à-dire quoi يعني طونجون دو x هي اللي غادي تساوي soit racine 3 sur 3 ولا كتساوي moins 1 اوكي شنو لقيت grand x كتساوي racine 3 sur 3 و grand x كتساوي كوا moins 1 هادو هما الحلول ديال grand x شكون هو grand x باش نرجع للحل لا فاريابل الاصلي ديالي شكون هو grand x grand x راه هي طونجون دو x c'est-à-dire طونجون دو x كتساوي racine 3 sur 3 ou tangent de x égale moins 1 شحال لقيت من المعادله عاوتاني لقيت جوج معادلات لقيت المعادله من الدرجه الثانيه خرجت لي جوج معادلات غنخدم كل وحده سيباريمون اذا نمشيو نصاوبو هادي اذا نمشي نصاوب هاكا tangent de x égale racine 3 sur 3 يعني tangent de x égale racine 3 sur 3 كنظن هي الطونجون ديال بي على 6 إذا الطونجون دو إكس إيكال طونجون ديال بي على 6 إذا نمسحو هنا طونجون دو إكس إيكال طونجون ديال بي على 6 يعني إكس وقيت ماذا؟ بي على 6 زائد كاب بحيث كاب تنتمي إلى زد هذه النجمة الأولى ديال المعادلة الأولانية شوف المعادلة الثانية هي طونجون دو إكس كتساوي ناقص واحد هذه المعادلة الأولى خرجت ليا أفصل واحد سي بون مزيان شوف المعادلة الثانية طونجون دو إكس كتساوي ناقص واحد إذا شكون هي اللي كتعطيك ناقص واحد؟ ما كايناش في الجدول ولكن عند الدائرة ناقص واحد شكون هي الزاوية اللي كتعطيك الطونجون ديالها كيساوي ناقص واحد الدائرة هذه طونجون كيساوي شحال قلنا؟ ناقص واحد واخا نديرو غير واحد باش يبان لكم أكثر يلا لا نديرو الدائرة شكون هي كتعطيك واحد إذا هذه طونجون دو إكس كتساوي ناقص شكون هي واحد في الطابلو كاينة هي الطونجون ديال بي على 4 إذا الطونجون ديال بي على 4 باش نحيدو هاد الناقص نشوفو شي علاقة فيها الناقص كنظن الطونجون ديال اش طونجون ديال بي ناقص اكس اذا عندي طونجون ديال بي ناقص اكس كتساوي ناقص طونجون دو اكس اوكي طونجون ديال بي ناقص اكس كتساوي ناقص طونجون ديال اكس تاكدوا منها اذا ناقص طونجون ديال بي على 4 كتساوي طونجون ديال بي ناقص بي على 4 اذا هنا شنو تولي عندي طونجون ديال اكس تساوي ناقص طونجون بي على 4 ناقص طونجون بي على 4 كتساوي طونجون ديال بي ناقص بي على 4 اذا كتساوي طونجون ديال بي ناقص بي على 4 نقصدو القاعده هادي باش تمونطيوها القاعده اللي قلت اذا اللي كتقيس طونجون دو اكس اللي كتكافئ طونجون ديال بي ناقص بي على 4 هي 3 بي على 4 اذا حنا لقينا طونجون كتساوي طونجون وبالتالي اكس تقيس 3 بي على 4 زائد كابي بحيث ك تنتمي إلى زد إذا اس في l'ensemble R اس في l'ensemble R لقينا بي على 6 زائد كابي بحيث ك تنتمي إلى زد اتحاد هذا 3 بي على 4
زائد ك بي بحيث ك تنتمي الى زد. اذا هذه هي مجموعه الحلول. اذا شنو الراي ديالكم في هذا ليكزومبل؟ هذا ليكزومبل 7 حلينا معادله من الدرجه الثانيه ودرنا شونجمون دو فاريابل، شونجينا حطينا كونت اكس هي طونجون دو اكس صغيره، كونت اكس كبيره حطينا هي طونجون دو اكس صغيره، حطا كونت يكراك سميها اللي بغيتيها، سميتها تي اللي بغيتي سميه. اوكي. اذا شونجمون دو فاريابل انت عندك حريه في التسميه ديال لا فاريابل. اذا لقينا جوج ديال الحلول، كون قلت لك عطيني الحل في واحد المجال خاصك تاثر هاد الجوج في ذاك المجال. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا شي شويه في هاد ليكزومبل. اذا غادي نقطع الفيديو حيت جاني طويل شي شويه، جاني طويل، نصاوب ان اوتر فيديو بارتي 4 اللي غادي نصاوب فيها هاد 3 زيكزومبل. اوكي 3 زيكزومبل، بارتي اكزومبل 8 9 et 10. Alors bonne chance.